نشكرك باسم الأحياء. تحية طيبة لك يا فنان العرب أبو نورة، وأنقل لك باسمي وباسم شعب اليمن الكبير كل المودة والمحبة والعرفان. نشكرك باسم الأحياء والراحلين عندما قدمت فننا وتراثنا وشاركت في إظهاره في الساحة الفنية والأدبية. شكرا لك عندما غنيت لشاعرنا يحيى عمر الجمالي اليافعي أغنية لك الله يا غريب. شكرا لك عندما ذكرت موقفك مع الرئيس الحمدي وذكرت الفن اليمني بكل خير في لقاء إذاعي ربما نقتطف منه للمشاهدين. شكرا لك عندما غنيت ضناني الشوق للفنان المرشدي. شكرا لك عندما غنيت أيضا للفنان علي السمة يا ساقي الطرف يحوم يا بديع الجمال. شكرا لك عندما أيضا غنيت لفناننا وشاعرنا يحيى عمر الجمالي اليافعي من الفلكلور اليافعي أغنية يا نسيم الصباح التي غناها أحمد عبيد القعطبي. شكرا لك عندما غنيت لشاعر تعز المرحوم عبد الهادي السودي أغنية في ربا حاجر. شكرا لك عندما غنيت قال المعنى سمعت الطير يترنم أغنية إبراهيم محمد الماس. شكرا لك عندما غنيت سر الليل ونايم على البحر من التراث اليمني. شكرا لك أيضا عندما استأذنت الفنان عمر غلاب في أغنية دينك يا درب المحبة، وكذلك أغنية طاب ليلك يا عريس، وطلبت منه أن يعرفك بالشاعر حسين المحضار الحضرمي. وشكرا لك عندما أهديت بعد ذلك آلة العود الثمينة. ولكن يا سيدي الفاضل صديقك الراحل عمر غلاب مات وهو يعتب عليك في استخدام لحن فوق هام السحب وإن كنت ثرى. وعندما كتبوا عنك مقال حول هذا الأمر في إحدى الصحف زعل وقال قسيتم على الحبيب أبو نورة، ما ندري إيش الظروف التي خلته يأخذ اللحن وهو يعلم أنه لنا وأن مطلع الأبيات أيضا يخصنا في أغنية فوق عالي السحب يا يمن السعيد. وكذلك الشعب اليمني يعتب عليك عتب المحب في استخدامك للحن الفلكلور اليافعي يا مركب الهند يا أبو دقلين وتحوير كلماته، مع أن يعني الكلمات واللحن يخص الشاعر يحيى عمر الجمالي اليافعي. وكذلك الشعب اليمني يعتب عليك في استخدامك للحن يا ظالمين المحبة، ولم تذكر أنه يعود الفنان صالح عبد الله العنتري في أغنية شد